قصيدة إلى من كانت الحياة برفقتهم أجمل. هلا هلا. يا تربات الدلال الما شفاهن عوز. اي. ويا ضحكة القبل كانت مالية الدار. اي والله. هلش جاري لكم متعوبة الوجوه. عليكم حمل بالتسعين ما صار. الله. قبل ما شايف لكم دمعة بالعين، هسه منين ما جلبكم احتار. هيا. حقكم وانا ادري بسود الايام، ال تخوف الحياة بظلمة الغار. اي. هالسنين العسر من كانت تميل. اي. ابد ما تطفي يمكم شبة النار، درتوهن مناسف كل غنمكم ذيك. هيا. ولا مرة شكيت العوز لو جار. اكرامو ليش لبست اسود جدور، كثر ما يشهب لكم دوم خطا. الله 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 عليك. اكرامو ليش لبست اسود جدور، كثر ما يشهب لكم دوم خطار. عليكم مر وقت خلاكم تشوفون، الليل اهون عليكم من الانهار. كسر كسرة عظمكم هاي السنين، ولا خلت عليكم عزم واصرار. من شفت المهتلف حشمين جميعا، من شفت المهتلف حاكم على القوم، غسلتوا يدينكم بشطوط ونهار. ايه. الكبار اللي عليهم معتمد كان، صاير هالسمرهم بيد الصغار. مع الاسف. هل اختلفت النية وصار هم الناس كلها على المصالح تركض وتندار. ايه. صفينا على الفلس واحدنا مجبور، يذبح حتى خوت الخاطر الدينار. الله اكبر. اسف وين المحنة بذيك الصدور. اي والله. ال تعطب هلا وما لقاها دايم حار. اي. وقت كنتوا اذا جار لكم نظام، تهدون العوالب قاع الاشرار. ما جف دم ولدكم وانتم معروفين، ابد ما تغمض لكم عين عثار. علم كان بنطقكم مو حكت ياه. اي. ما تعرف لسنكم حكى البسمار. وقت ما خلى لكم دور تحجون، وانتم اللي بحكيكم قصص واشعار، وانتم اللي بحكيكم حكم واشعار. هل المرة حضرتوا مرة كنتوا رماحوا على العايل، مرة كنتوا. الله. هل المرة حضرتوا مرة كنتوا رماحوا على العايل، مرة كنتوا. هل معذورين حقكم مرة كنتوا، وقت وطى الصقر وتعلى الغراب. هيا. وقت وطى الصقر وتعلى الغراب. تعيش تعيش. ما ظليت ان شاء الله. الله كريم. يرجع الخير بوجود الطيبين.